خوتي واخيرا. شوفوا راه هابطة بزاف. شوف الدراري الصغار كيطلعوا باش تعرف. طريقنا كاع هاد المجسمات الاخوان ديال كريستيانوس راه غتلقاهم بالحجاب، سبحان الله العظيم. باش راه كما قال الله سبحانه وتعالى: ان الدين عند الله الاسلام. راه واحد الاسلام اللي كاين. ضروري ما تجي معاك اللي خاصني ضروري نديرهم. انا ما يدي راه صاحبي راه طاروا بالبرد صاحبي. اوف، انا normalement ما كيدي منه والو البرد، ولكن المشكلة هنايا راه حيت في قمة الجبل الاخوان، كما كتعرف راه قريب نوصل للقمه ان شاء الله. داك الشيء علاش ضروري خصني ندير les gants. واه واه يا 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 يا. Один. Я все. شوف الدراري الصغار كيطلعوا باش تعرف الدراري الصغار فيهم énergie بزيادة. غير بعد مني، انا قول اللي بغيتي، غير ما توشينيش. توشيني نفرقع النفس ديالي صافي مع الضغط والبرد. Normalement انا sportif، راه كيدي مني والو هادشي، ولكني جريت الاخوان. شوفوا راه هابطة بزاف. خاصكم تجيو تعيشوا هاد المغامرة هادي، راه الدواء ديال الذات الاخوان. سمحوا لي انا ما قديتش نهضر. شوفوا الاخوان راه قريبه نوصل صاحبي، شوفوا راه قريبه صاحبي، ما شاء الله. Vamos الاخوان vamos، ما بقى والو. شوف راه الناس كيهودوا من تما. خوتي واخيرا راني في نص الطريق، ماشي في نص الطريق، ما قبل الاخير. بقى لي غير شي شوية غادي نهبطوا لتحت تماك هذيك البلاصة باش غادي نشوف، ولكن ما بغيتش نجمع لكم هذا المنظر هذا. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، شوف سبحان الله العظيم الجبال كيفاش مصوبين، باش تعرف ان العظمة ديال الله سبحانه وتعالى راه الاخر جاي، ما تقدرش تصنع شي حاجة خلقها الله سبحانه وتعالى. هذا message للملحدين الاخوان. شوف الاخوان، شوف هذا اكبر دليل بان عظمه الله، ان الله كان يعني ان الله سبحانه وتعالى كاين، يعني بايمان قوي. غير هادشي الا تشوف راه ما هادشي ما تخلقش عبث الاخوان، ما تخلقش غير هكاك وصافي. راه عندك العقل باش تامل في عظمه الخالق. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، واي حاجة خلقها الله سبحانه وتعالى الا هو عندها الدور والمنفعه ديالنا. ما كاينش شي حاجة سبحانه وتعالى خلقها وما فيهاش المنفعة ديالنا. هذاك الشيء اللي ما فيهش المنفعة قال لنا سبحانه وتعالى فاجتنبوه. فهمتي؟ انا ماشي عالم ديال الدين ولا انا الحمد لله عارفين غير شوية باش يعني الحمد لله حنا مسلمون، ولكن راه ملي كتشوف هذا الشيء راه بوريش الاخوان وحق الله. المهم راه وصلنا لهذيك البلاصة الاخوان باش نشوف المنظر الخلاب اللي ما شاء الله. انا ما كنحس براسي ما وكل الاخوان حق الله العظيم. شوف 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 شوف. الله سبحانه وتعالى وفقنا في هذه المسيرة هذه. جيت غير باش نستمتع بهذه المناظر الخلابة، عظمة الخالق سبحانه وتعالى. نمشيو هنا الإخوان. كما كتشوفوا الإخوان الهيه واحد المغامرة اللي جميلة جدا وغادي ننساها الإخوان، حيت دوزت واحد الوقت اللي زوين الدراري اللي جاو معايا. وبنادم يلبس الاخوان les gants وكذا راه les gants انا ما درتش les gants، راه فاتني في خذ صاحبي، خذ واحد. الوليد ديما تجيو هنايا ان شاء الله يا رب العالمين. كلهم. Only. Only a meter. Thank you. This was I'm so sorry. Thank you. Thank you guys. Thank you so much. You are welcome. You are welcome. You are welcome. يا مرحبا والله. مرحبا يا اخي. مرحبا. ما تخافوا من حتى شي حاجه، حيت البوليس كاينين كيحضروا الامان. يعني هذه البلاصة راه مامنه بزاف، راه ما تخاف من حتى شي حاجه. من خلي حوايجك، تليفونك، راه ما يقرب عنده حتى شي واحد. اه ناري على السخونيه هنايا الاخوان، راه تروح بعكازه الاخوان. راه كاين العكازه هنايا بلا ما تجيب الاخر. نشوف واش كيبيعوا هنايا الاخوان. هادشي اللي الاخوان راه ديالهم، واقيلا كيعبدوه ولا ما عرفتش. المهم ماشي ديالنا. إيه، فين دخلت انا الاخوان؟ Pasa, pasa. De nada, de nada. You are welcome. راه فيا الصواب الاخوان، راه صحاب لكم انا واحد الدري اللي tranquille، فهمتي؟ ولكن ولا ما نقول لك الخاي ديالي، راني tranquille في الكاميرا. وين؟ وهذا الشيء اللي بغيت انايا، بغيت علاش ربونا والدينا، وغنبقاو على هذا الشيء ونربيو حتى حنا ولادنا بحال هكا. Hola, buenas. Hola, buenas. Estoy grabando, ¿vale? ¿Quieres probar un poquito de quesito? ¿Quieres probar un poquito? Sí. Vale, tengo guantes, pero están limpios. Gracias. De vaca. Queso de vaca. Sí, cheddar. Gracias. Es viejo, ¿no? Sí. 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 Qué bueno, ¿eh? Muy bueno. عطاني queso الإخوان. ¿Cuánto vale? Gente. ¿Es un trozo o...? Sí, el trozo. La Ah, vale. Bueno, Sergio, muchas gracias, ¿eh? Que vaya muy bien. Adéu. شوف الاخوان، واحد الطريقة ديال التعامل اللي باش كيجبدوك كاين ال client، باش كيجبدوا ال client حسن المعامله، ماشي يعني غير اجي وشد ال client، فهمتي؟ وهذا message اوب. واخيرا الاخوان وصلنا تتمة الفيديو ديالنا. الى فيديو قادم ان شاء الله، hasta la próxima. كنستنى هنايا غادي نخلص ال parking ديال الطوموبيل، راه صافي طاح الليل. الى فيديو قادم ان شاء الله، السلام عليكم.